السلام عليكم ورحمة الله. اليوم ارتأيت تقديم واحد المنتوج اللي هو المنتوج ديالي، عبارة عن برنامج خاص بتسيير الشركات أو المحلات التجارية الكبرى. إذا هو على هذا الشكل تيعطيني هاد لابواط دو ديالوغ اللي كتفتحو تيقول لك شكون انت والكود ديالك. كل واحد خاص بالكود ديالو، والسوبرفيزور هو اللي كيتحكم في هاد لي كود هادو. مثلا خديت هاد الاسم انا مديرش فيه الكود، غندخل لونسي، كنلونسي لابليكاسيون ديالي باش نشوف المني اللي هو على هذا الشكل. مباشره ملي كندخل تيعطيني واحد لابواط دو ديالوغ اخرى، لان من داخل شركه وحده ممكن يكون عندهم دي شونتيي كتار. انا مسميها بور لانستون ماغازان، ولكن هي قابله للتغيير من غيرها على حسب الكليون اللي عندي. ماغازان او شونتيي كنختارها وكندخل، لأنه ممكن يكونوا ثلاثة، ممكن يكونوا أربعة المجازات، ممكن يكونوا ستة دي شونتي ولا 10 ولا حتى 20. إذا البروغرام يجريهم كاملين حسب لي شونتي. كيعطيني هكذا الديكور اللي كاين دابا راه اختاريته أنا، وهو قابل للتغيير كما قلت على حسب الزبناء. المني ديالي واضح، لي فيشيي راه كل ما يتعلق بالشركة والمنتوجات ديالها اللي عندها كتخدم بهم. عندي هنا لا جيستيون دو ستوك إذا كان ستوك، لي زاشا اي فونت، لي زاشا اي لي فونت. هنا لي زونطري سورتي دو ماغازان، الحاجه اللي ما تباعتش ما تشرات ولكن خرجات او دخلات. الفاكتوراسيون اون جينيرال، الريغلومون، لي زونكيسمون اي لا كاس. هنا درت دي راكورسي، لي راكورسي كاين 3 راكورسي بور لي زاشا. هنا لي راكورسي ديال لي فونت، وهنا واحد لاليرت ديال الناس اللي عندهم ستوك باش البروغرام يعيد يعلمهم اشنو هي السلعه اللي قريبه تنفذ قريبه تكمل. اذا اللوغو هو هذا. هادشي كيفاش كيدخل؟ مثلا نعطي واحد النموذج ديال انفو سوسيتي. الشركه ديالنا هي هذه، كتدخل اون سول فوا مثلا لو نو سوسيتي، لادريس دو ليفريزون، لا فيل، واش بغيتي الفيزا ولا ما بغيتيهاش، لانه كاين بعض الشركات اللي كتكون عندهم الفيزا. مثلا ما بغيتش دوز ليا بون ديفريزون حتى نشوفو، حتى كنعطيك اوكي عاد دوزو، ولا فاكتوره او لا. كيكون عندك كونترول، يعني داك اللي خدام في البروغرام عنده كونترول عليه، كونترول. الا كان عليه الكونترول كندير وي، الا ما عليهش الكونترول كيخدم بوحدو كندير ليه نو، وكندخل لي دوني كاملين اون سول. هنا كندخل هنا ليكزيرسيس راه كيتصاوب بوحدو، الكرياسيون دو ماغازان او لا شونتي جديد كنكرييه، ليكزيرسيس كيجي اوتوماتيك. هنا التفصيل ديال المنتوجات ديالي، مثلا عندي الا كنت كنبيع لانفورماتيك نقدر نعزل لي زامبريمونط على لي بيسي على هذا. لي زامبيتاسيون يعني هذيك السلعه اللي غادي نتقدا المن ولا الفيلم الا بغيت نزيدها، هذا غير من باب باش يكون عندي لي ستاتيستيك مزيان. لي زومبلويي ديالي كنزيدهم واحد بوحدو بالصور ديالهم، المعلومات ديالهم بالتفصيل، وكنعطيهم لي يعني الترخيص، واش ممكن تكون عنده كوموند، واش عنده لي ليفريزون يقدر يدير لا ليفريزون ولا لا فاكتوراسيون. اذا هنا واضح. هنا لي شارج ديالي حتى هما كنفصلهم. لي مايل حنا مقادينه اوتوماتيكمون، كندخلو غير لي مايل ديال لا سوسيتي باش يبقى محتفظ به. ستوك راه كيعطيني هنا كنكريي لي زارتيكل اللي كنبغي نكريي جداد اللي كنخدم بهم، لو نون دارتيكل ليميتي وبزاف ديال الحوايج. مثلا غناخد واحد اورديناتور، مثلا اورديناتور سامسونج 1000 مثلا. كندير كنبيعو بلينيتي. لو جروب دو فامي، الفامي ديالو هو ماتيريال انفورماتيك، سو فامي هو بيسي، التيفيا ديالو 15 ولا 20 اولا نكتبها بيديا مثلا، حنا عندنا الاكثريه عندنا 20. لو بري داشا 4500 درهم وكنبيعو ب 6000 درهم مثلا. هنا لو ستوك مينيمال اللي كنبغي في المكازا ديالي يبقاو عندي على الاقل 2 والماكسيموم ما يفوتوش 12 وكنفاليدي. هنا دي كاركتيرستيك الا بغيت نزيدهم، الطول والعرض على حساب البرودوي. لا ديسكريبسيون بغيت ندير ليه شي كومونتير ديالو ولا فوتو ديالو. اذا هنا نقدر ندير واحد لاشا، مثلا ندير واحد بون ليفريزون داشا. كنت في الكونطوار جاني بون ليفريزون داشا من عند واحد الفورنيسور اللي هو سوسيتي موبيليي بيرو مثلا. بون ليفريزون النيميرو ديالو 8888 او كندير لي زارتيكل. ندير مثلا اورديناتور سامسونج اللي هو هذا،
اورديناتور سامسونج هو هذا. لو بري ديال لو بري اور تاكس هي 4500، لان هذا اشا باش كنشري، شريت فيه 5 صافي سي بون. هنا ندير شي كومونتير الا بغيت نديرو وكندير فاليدي. دونك عندي لي ليفريزون الغولفي ديالهم ها هو، هذاك راه كاين معاهم هنايا ديال سوسيتي موبيليي. الا بغيت نسكانيه نقدر نسكانيه، الا بغيت نامبريمي رولفي كومبلي نامبريمي. هذا ديال تو لي كليون تو لي فورنيسور، نقدر ندير غير الفورنيسور هذا مثلا بوحدو نشوف شنو عنده، نقدر ندير ليه مايلين. الا درت مايلين اوتوماتيكمون غادي يعطيني المايل ديالو، لان هذا سوسيتي موبيليي. ندير هكذا وكنقول ليه ها هو سوسيتي موبيليي، لان دخلنا الايميل ديالو في الاول هو هذا، وكنكوشيه. ولي كونتاكت ديالو حتى هما مثلا، لان الشركه عندها هاد الايميل، ولكن لي كونتاكت اللي كاين موسط الشركه عندهم اسماء اخرى، مثلا احمد اللي هو عنده واحد كيشغل شي بوست معين على الادريس ديالو، وكنكوشيه وكندير اونفوايي. هادشي اللي هضرت عليه في لي زاشا راه كاين حتى في لي فونت، بالاضافه لراس المبياني كيبين ليا لي زاشا ديالي حسب الاشهر، نقدر نغيرو ندير فيه اورغانيغرام ولا ندير فيه سو فورم دو كورب ولا هذا. نفس الشيء في لي زاشا ونفس الشيء في لي فونت. اضيف الى ذلك كاين كونت فورنيسور. لي كونت فورنيسور ناخذ الفورنيسور مثلا موبيليي هو هذا، كيفاش بديت معاه، واشنو خلصتو واشنو عطيتو. هذا راه كنت كنتقطع منه بزاف، ولكن يلاه مخلصوش ب 1168 عباره عن شيك نورمال اللي هو هذا. اذا سيتياسيون فورنيسور كتكون واضحه. ميم شوز بالنسبه للكونت كليون. وكيما عندنا سيتياسيون دي زاشا بار فورنيسور بار جروب دو فامي، راه عندنا سيتياسيون دي فونت كذلك. اذا كان عندنا دي فونت سيتياسيون دي كليون بار سيتياسيون دي فونت بار كليون اي بار جروب دو فامي. عندنا لي ريغلومون الا بغينا نخلصو شي واحد نوفو ريغلومون. عندنا لي رولفي ديال لي ريغلومون، وكاين لي ريغلومون نون سولدي اللي تخلص فيهم شويه، وكاين لي زيشيونس دي شيك. عندنا